واحدة من أكثر الحوادث غموضاً في التاريخ. حادثة ممر دياتلوف. سنأخذكم في رحلة لاستكشاف تفاصيل هذه القصة المثيرة التي حيرت العالم لعقود. سنستعرض الحقائق والنظريات التي سعت إلى تفسيرها. نرجو منكم الاشتراك في القناة وترك آرائكم في التعليقات لنعرف رأيكم. سنتناول القصة خطوة بخطوة، بدءا من الرحلة وحتى أحدث الدراسات العلمية. فلنبدأ. حادثة ممر دياتلوف تعود إلى عام 1959، وتحديداً في جبال الأورال الشمالية في الاتحاد السوفيتي الذي يعرف اليوم بروسيا. هذه المنطقة تتميز بطبيعتها القاسية، حيث تمتد سلاسل جبلية شاسعة تفصل بين قارتي آسيا وأوروبا. في تلك الفترة كانت المنطقة مغطاة بالثلوج، مما يجعلها مكاناً مثالياً لعشاق التزلج والمغامرة، ولكنها أيضاً تحمل مخاطر كبيرة. في يوم 23 من يناير انطلقت مجموعة مكونة من 10 أشخاص، معظمهم طلاب من معهد الأورال التقني، في رحلة تزلج تهدف إلى الوصول إلى جبل أوتورتن. كان الهدف من الرحلة ليس فقط استكشاف الطبيعة، بل أيضاً الحصول على شهادة من الدرجة الثالثة في التزلج، وهي أعلى شهادة يمكن للمتزلجين السوفييت تحقيقها في ذلك الوقت. قائد المجموعة هو إيغور دياتلوف، وهو طالب في 23 من عمره، وكان معروفاً بخبرته وشغفه بهذا المجال. تضمنت المجموعة 8 رجال وامرأتين، جميعهم في العشرينيات من العمر تقريباً، باستثناء شخص واحد كان أكبر سناً قليلاً. كانوا جميعاً متزلجين متمرسين ولديهم خبرة في التعامل مع الظروف القاسية. قبل الانطلاق خططوا لمسار الرحلة بعناية، وأخبروا ناديهم الرياضي أنهم سيعودون بحلول 12 من فبراير، وأنهم سيرسلون رسالة فور وصولهم إلى قرية فيجاي، وهي آخر نقطة مأهولة في المنطقة. بدأت الرحلة بشكل طبيعي، حيث سافروا بالقطار ثم بالشاحنة إلى قرية إفديل، ومنها إلى فيجاي. في اليوم التالي بدأوا المسير على الأقدام، لكن أحد الأعضاء، ويدعى يوري يودين، شعر بألم في ركبته واضطر للعودة. هكذا أصبحت المجموعة مكونة من 9 أشخاص فقط: إيغور دياتلوف، زينايدا كولموغوروفا، ليودميلا دوبينينا، ألكسندر كوليفاتوف، رستم سلوبودين، يوري كريفونيشينكو، يوري دوروشينكو، نيكولاي تيبوبرينيول، وسيمن زولوتاريف. واصلت المجموعة تقدمها عبر الثلوج، وكانوا يوثقون رحلتهم بالصور واليوميات. في الأيام الأولى سارت الأمور على ما يرام، لكن الطقس بدأ يتغير تدريجياً. في الأول من فبراير قرروا نصب خيمتهم على منحدر جبل يعرف محلياً بخولات سياكل، أو جبل الموت بلغة شعب المانسي الأصليين. هذا الاسم لم يكن مجرد تسمية عشوائية، بل كان يحمل دلالات مرتبطة بالمعتقدات المحلية عن المكان. كان من المفترض أن تكون هذه الليلة مجرد توقف مؤقت قبل استكمال الرحلة، لكنها تحولت إلى نقطة النهاية. بعد تلك الليلة انقطعت جميع الأخبار عن المجموعة. عندما تأخرت البرقية المتوقعة، بدأت عائلاتهم والنادي الرياضي يشعرون بالقلق. في 20 من فبراير انطلقت فرق البحث للعثور عليهم، وما اكتشفوه لاحقا كان بداية لغز استمر لعقود. بعد أن تأخرت المجموعة عن موعد عودتها المحدد في 12 من فبراير عام 1959، بدأت السلطات والأصدقاء يشعرون بالقلق. في 20 من فبراير تم تشكيل فريق بحث مكون من متطوعين وطلاب وأشخاص من النادي الرياضي،
بالإضافة إلى قوات محلية. كانت المهمة صعبة بسبب الثلوج الكثيفة والرياح القوية التي اجتاحت جبال الأورال في تلك الفترة. لم يكن لدى الفريق أي فكرة عما سيواجهونه، لكنهم كانوا مصممين على العثور على أي أثر للمجموعة المفقودة. في 26 من فبراير وبعد أيام من البحث، عثر الفريق أخيراً على الخيمة التي أقامتها المجموعة على منحدر جبل خولات سياكل. لكن المشهد الذي واجهوه كان غريباً ومقلقاً. الخيمة كانت لا تزال منصوبة، لكنها كانت ممزقة من الداخل، كما لو أن شخصاً ما قطعها عمداً من الداخل للخروج بسرعة داخل الخيمة. وجدوا معظم معدات المجموعة بما في ذلك الأحذية والملابس الثقيلة والطعام متروكة كما هي. هذا أثار التساؤلات. لماذا غادر المتزلجون خيمتهم بهذه الطريقة دون أخذ ما يحتاجونه للبقاء على قيد الحياة في البرد القارس؟ اكتشف فريق البحث آثار أقدام تتجه نحو غابة صغيرة تقع على بعد حوالي 1.5 كيلومتر. كانت الآثار واضحة نسبيا في الثلج، وأظهرت أن بعض الأشخاص كانوا يرتدون جوارب فقط، بينما كان آخرون حافي القدمين أو يرتدون حذاء خفيفا. هذا جعل المشهد أكثر غرابة، لأن درجة الحرارة في تلك الليلة كانت أقل من 30 درجة مئوية تحت الصفر، وهي ظروف لا يمكن لأحد تحملها بدون ملابس مناسبة. في الغابة عثر الفريق على بقايا نار صغيرة تحت شجرة، وعلى جثة يوري كريفونيشينكو ويوري دوروشينكو. كانا شبه عاريين، يرتديان ملابس داخلية فقط، ويبدو أنهما حاولا تدفئة أنفسهما بالنار قبل أن يتجمدا حتى الموت. بالقرب منهما وجدت أغصان مكسورة من الشجرة، مما يشير إلى أن أحدهم حاول تسلقها، ربما لجمع الحطب أو لمحاولة رؤية شيء ما في الظلام. في الأيام التالية تم العثور على 3 جثث أخرى: إيغور دياتلوف، زينايدا كولموغوروفا، ورستم سلوبودين. كانوا في طريقهم من الغابة نحو الخيمة، لكنهم لم يصلوا إليها أبدا. كانت أوضاعهم تشير إلى أنهم حاولوا العودة، لكنهم سقطوا واحدا تلو الآخر بسبب البرد. التقارير الأولية أشارت إلى أن السبب الرئيسي لوفاتهم كان انخفاض حرارة الجسم، لكن هذا لم يفسر لماذا غادروا الخيمة أو لماذا لم يأخذوا معداتهم. كانت هذه الاكتشافات الأولية مجرد بداية اللغز. 4 أعضاء آخرين ظلوا مفقودين، والأدلة التي ظهرت لاحقا جعلت القصة أكثر تعقيدا. كيف تحولت رحلة تزلج عادية إلى مأساة غامضة؟ هذا ما سنستكشفه في الجزء التالي. بعد العثور على الجثث ال5 الأولى في فبراير ومارس من عام 1959، استمر البحث عن الأعضاء ال4 المتبقين. كانت الظروف الجوية تزداد سوءا، والثلوج الكثيفة جعلت المهمة شبه مستحيلة. لم يتم العثور على أي أثر لهم حتى 4 من مايو، عندما بدأ الجليد يذوب قليلا. في ذلك اليوم اكتشف فريق البحث شيئا صادما في واد صغير على بعد حوالي 75 مترا: 4 جثث مدفونة تحت 4 أمتار من الثلج. كان هؤلاء ال4 هم ليودميلا دوبينينا، ألكسندر كوليفاتوف، نيكولاي تيبوبرينيول، وسيمن زولوتاريف. على عكس الآخرين، لم تكن وفاتهم ناتجة عن انخفاض حرارة الجسم فقط. التقارير الطبية كشفت عن إصابات مروعة. ليودميلا كانت تفتقد لسانها وجزءا من فكها، وألكسندر عانى من كسر في الجمجمة، بينما كان لدى نيكولاي وسيمن ضلوع مكسورة بطريقة تشبه الضغط الهائل، كما لو أن شيئا ثقيلا سحقهم. لكن الغريب أن جلودهم لم تظهر كدمات خارجية كبيرة تتناسب مع هذه الإصابات الداخلية. هذه الاكتشافات أثارت موجة من الحيرة والتكهنات.
كيف يمكن أن تحدث مثل هذه الإصابات في منتصف الليل في مكان نائي دون أي دليل على وجود طرف آخر؟ السلطات السوفيتية فتحت تحقيقا رسميا، لكن النتائج الأولية لم تقدم إجابات واضحة. التشريح أظهر أن الإصابات تشبه تلك الناتجة عن انفجار أو قوة غير طبيعية، لكن لم يكن هناك أي أثر لانفجار في الموقع مثل شظايا أو حروق. بدأت النظريات تظهر بسرعة. بعض المحققين اقترحوا أن المجموعة قد تعرضت لهجوم من حيوانات برية مثل الدببة أو الذئاب، لكن لم تكن هناك علامات عض أو خدوش تدعم هذا. آخرون تحدثوا عن احتمال تدخل بشري، ربما من قبيلة المانسي المحلية التي كانت تعيش في المنطقة، لكن هذه الفكرة استبعدت لأن المانسي كانوا معروفين بأنهم شعب مسالم، ولم يكن هناك أي دليل على وجود غرباء في المكان. نظرية أخرى ركزت على الطقس. اقترح البعض أن عاصفة ثلجية قوية أو انهيارا ثلجيا صغيرا قد يكون السبب. الانهيار الثلجي يمكن أن يفسر الإصابات الداخلية والضغط على الضلوع، لكن لم يكن هناك دليل مادي على حدوث انهيار في المنطقة المحددة. كما أن هذا لا يفسر لماذا غادر الجميع الخيمة فجأة، تاركين كل شيء وراءهم. في النهاية أغلقت السلطات القضية في مايو من ذلك العام، وخلصت إلى أن الوفيات نجمت عن قوة طبيعية غير معروفة. هذا الاستنتاج لم يرضي أحدا، بل زاد من الغموض. مع مرور الوقت بدأت نظريات جديدة تظهر، بعضها علمي وبعضها يميل إلى التخمينات الخارقة للطبيعة. سنتعمق في هذه النظريات في الجزء التالي. مع إغلاق التحقيق الرسمي في عام 1959 واستنتاج السلطات السوفيتية أن قوة طبيعية غير معروفة تسببت في وفاة مجموعة دياتلوف، لم يتوقف الجدل حول الحادثة. على مر السنين ظهرت العديد من النظريات التي حاولت تفسير ما حدث في تلك الليلة الباردة على جبل خولات سياكل. بعضها يعتمد على العلم، بينما اتجه البعض الآخر نحو التخمينات الغريبة. في هذا الجزء سنستعرض أبرز هذه النظريات ونناقش الأدلة التي تدعمها أو تنفيها. إحدى النظريات الأكثر شيوعاً هي الانهيار الثلجي. يعتقد البعض أن انهياراً ثلجياً صغيراً وقع فوق الخيمة، مما دفع المجموعة إلى الخروج بسرعة خوفاً من دفنهم تحت الثلج. هذا يمكن أن يفسر تمزيق الخيمة من الداخل والإصابات الداخلية لدى بعض الضحايا مثل كسور الضلوع. لكن المشكلة في هذه النظرية أن المنحدر الذي نصبت عليه الخيمة كان بزاوية ضحلة جدا، أقل من 30 درجة، وهي غير كافية عادة لحدوث انهيار ثلجي. كما أن فرق البحث لم تجد أي علامات واضحة لتحرك الثلج في الموقع. التجارب العسكرية. في تلك الفترة كان الاتحاد السوفيتي يجري اختبارات عسكرية مكثفة، بما في ذلك الأسلحة النووية والصواريخ. اقترح البعض أن انفجاراً قريباً أو موجة صوتية من اختبار سري قد تسبب في حالة ذعر لدى المجموعة، مما دفعهم للهروب. هناك تقارير من شهود في المنطقة ذكروا رؤية كرات نارية في السماء ليلة الحادثة، مما عزز هذه الفكرة. لكن التحقيق لم يعثر على أي بقايا متفجرات أو إشعاع غير طبيعي في الجثث أو المنطقة، مما يضعف هذا التفسير. الظواهر الطبيعية غير المألوفة. إحدى الفرضيات تحدثت عن الرياح تحت الصوتية. هذه الرياح تنتج أصواتا منخفضة. التردد يمكن أن تسبب شعورا بالذعر أو الخوف الشديد لدى البشر دون أن يدركوا السبب، بسبب موقع الخيمة على منحدر مكشوف. قد تكون الرياح تفاعلت مع التضاريس لتخلق هذا التأثير. هذا يمكن أن يفسر هروبهم المفاجئ، لكنه لا يفسر الإصابات الجسدية أو غياب اللسان لدى ليوديميلا.
التي ربما تكون نتجت عن تحلل طبيعي بعد الوفاة. نظريات أكثر غرابة. نظريات أخرى شملت هجوما من كائنات غامضة، تدخلا خارقا للطبيعة، لكن هذه تفتقر إلى أي دليل مادي وتبقى مجرد تكهنات. في السنوات الأخيرة عاد العلماء لدراسة الحادثة بأدوات حديثة، وهو ما سنناقشه لاحقا، لكن حتى الآن لا تزال الحقيقة الكاملة بعيدة المنال، مما يجعل هذه القصة محط اهتمام مستمر. مرت أكثر من 60 عاما على حادثة ممر دياتلوف، وما زالت القصة تثير الفضول والتساؤلات. بدأت كرحلة تزلج عادية ل9 شباب مليئين بالحماس، لكنها انتهت بمأساة غامضة تركت وراءها أدلة متناقضة ونظريات لا نهائية. الخيمة الممزقة، الجثث المتناثرة في الثلج، والإصابات الغريبة التي شوهدت في الوادي، كلها عناصر جعلت هذه الحادثة واحدة من أكبر الألغاز في القرن العشرين. لكن ماذا تعني هذه القصة اليوم؟ وهل اقتربنا حقا من كشف الحقيقة؟ عندما عثر فريق البحث على الخيمة في 26 من فبراير عام 1959، لم يكن أحد يتوقع أن يصبح هذا المشهد بداية لغز عالمي. المتزلجون الذين تركوا معداتهم وهربوا في البرد القارس واجهوا مصيرا مروعا لم يفسره التحقيق الأولي. الجثث ال5 الأولى أشارت إلى انخفاض حرارة الجسم، بينما كشفت ال4 الأخرى عن إصابات داخلية غامضة، كما لو أن قوة هائلة ضربتهم. هذه التفاصيل إلى جانب غياب أي دليل على طرف ثالث حولت الحادثة إلى مادة للخيال والتحليل، محاولات جديدة لفك اللغز. مع التقدم العلمي عاد الباحثون لدراسة الحادثة بأدوات جديدة. في عام 2021 قدم علماء سويسريون نموذجا حاسوبيا يدعم نظرية الانهيار الثلجي. اقترحوا أن لوحا ثلجيا صغيرا نتج عن تراكم الثلج والرياح القوية قد سقط على الخيمة، مما أثار الذعر وتسبب في الإصابات. هذا التفسير الذي ربط بين التضاريس والظروف الجوية أقنع الكثيرين، لكنه لم يغلق الباب أمام الشكوك. فلماذا لم يعد المتزلجون لأخذ معداتهم؟ وهل كان الخوف وحده كافيا لدفعهم إلى الموت في الثلج؟ هل تبقى الحادثة لغزا مفتوحا؟ على الرغم من هذه الجهود تبقى الحادثة لغزا مفتوحا. الإصابات مثل فقدان لسان ليودميلا أو كسور الضلوع دون كدمات خارجية ما زالت تتحدى التفسيرات البسيطة. ربما كانت الطبيعة هي الجاني، أو ربما هناك تفاصيل لن نعرفها أبدا بسبب مرور الزمن. إرث الحادثة في الثقافة الشعبية ما جعل هذه القصة تدوم ليس فقط الغموض بل ارتباطها بالإنسانية. مجموعة من الشباب خرجوا لتحقيق حلم بسيط، لكنهم واجهوا نهاية لا يمكن تصورها. اليوم أثرت حادثة دياتلوف على الثقافة الشعبية، من كتب وأفلام وثائقية إلى نقاشات لا تنتهي على الإنترنت. إنها تذكير بقوة الطبيعة وهشاشة الحياة. نأمل أن تكون هذه الرحلة عبر الحقائق والنظريات قد أثارت اهتمامكم. شاركونا آراءكم في التعليقات واقترحوا اسما للحلقة القادمة. شكرا لمتابعتكم وإلى اللقاء.